والشعيبيه دارت لينا هنايا مقيله بالبصله خضاريه والكفيتات وبريري ديال اتاي، والله يجعل البركة. شعيبيه ومقيله هذه درتي لينا، الله يعطيك الصحة، حارة تتلد على القلب. اش درتي فيها؟ اش درتي فيها؟ الكمون والربيع والثومه والبصله والربيع صافي، وزيت العود وشوية الخل باش تجي رطبه، وما درتش الزيت في المقله مع داك المقله زوينة، كركبت وحطيتها صافي، وهي تتبقى ترخي تطفي عليها العافية، تبقى طيب على خاطرها، ماشي تشعلي فيها العافية بحال عندك قهوة في الصوت، ديري العافية مهيله مهيله باش طيب. والله الا جات زوينة البنات، كناها كاملة ديال المطيشه كويس. لا حتى ديال المطيشه تجي زوينة. لا ما تعجبنيش هذه، تجي بحال شاويه، واش جات بحال مشوية. ايوا والله الا جات زوينة. وي تعجني وتخبزي وطيبي حتى واحد ما تيحس بك. طيب علاش شميتي الريحة ديال الزيت؟ والله ما نقرقب، تنقرقبش، ما تتقرقبش بصح يا البنات. عرفتوا رافقت بكري وناضت وجمعت الروينه وعامت، ما حسيناش بيها كاع نهائيا. الشاب ناض بكري هذاك، ما مشيتش 8 لا ربع. ايوا راه ناض، انا ما حسيت بيه منين ناض، مع 7. خاصو نص ساعة في الطواليت وربع ساعة في التلفازه. مشى هز كارو، مشى للطواليت، جا عطا قهوة، جا شعل التلفازه. انا كنت نخرب في التليفون، انا بغيتو غير يخرج عاد نطلع لهنا، هو طلع، هو مشى وانا طلعت. وييه التلفازه الاخبار على الصباح ضروري يسمع الاخبار عاد يخرج. وشي جريم اليوم في الاخبار انا عا ما تنفهمش، ممكن عاد قتل هادي، هذا قتل هادي، واحد توانسة، شي توانسة، واحد قتل مرتو. انا هو تيموت راس عندك ديك الورقة ما كنتش غنعمر، وسط داك النعناع نايض عندك، وانا مشيت قطعته باش يخلف. لا جا اتاي زوين هاد المرة، درتي اتاي ثقيل كما تيعجبني، ما تنحملش البنات اتاي الجاري، داك اتاي الصفر. لا لا انا قويت القيمة على وعدي وسعدي. لا ضروري تقوي، انا تيعجبني اتاي شوية يكون فيه ال retrogusto حار. وراه حار. زوين تكون فيه الحرورية. وخليته تبخ. ماما راه ناضت البنات مع الصباح بكري، عامت وحكات، قلت لها ديك الساعة نوضيني نحك لك ظهرك. لا نبقى نتسناك حتى تنوضي، ما سمعتي تقرقيب، ما سمعتي ما تيفرفر، ما والله ما سمعت، ما تديرش الحس. والله يا اختي ماما ما تدير الحس ملي تتكون نايضه. ما تقرقبش لا معاك لا مع غيرك، ما تتقرقبش البنات، عرفتوا ما تديرش الحس، ما تتحسيش بها فايقه، ما تقرقب طباصل، ما تقرقب برقان، ما تقرقب. والشعيبيه دارت لينا احسن كابوتشينو. الحليب البنات ترمي فيه القهوة بودره، وتدير القرفه وسكنجبير خضر والقرنفل والبزار وشنو اخر، صافي هادشي اللي تدير فيه وتتخليه تطبخ. وما نقولش لكم كي تجي، ما كايناش قهوة جارية، القهوة هي بودره مع الحليب direct تجي. يا سلام يا سلام. لا لا القهوة ديال الجدة لا يعلى عليها. وحق الله العظيم كانوا عيالات الدراري تينوضوا يديروا القهوة وتنبقاو نعايروا فيها، تنقول لها مالك كاع الناس يديروا بحال هاد القهوة، تتقول دير ليها واش دير، تتعصر القهوة في العصاره. في العصاره ودير ليها وجه ليها خاطره في الكاس، وتنبقاو نعايروا فيها مالك هاد الناس يديروا هاد القهوة. تجيب الحليب باقي بفريرته يا راه سخون ديال البقرة. القهوة حتى اتاي تديروا في دوك البرار ديال لامينو، ناري شحال بنين داك اتاي اللي تدير، والنعناع تديروا بالنعناع. نهار قد حت جات عندي. شنو هي قد حت؟ نهار درنا ليها العدسة في عينها. ايوا جات كي شديتها هي وباك داروها في نهار. ايوا قلت كاع البرارد جبدتهم عمرت ليها فيهم، ما خليت كل مرة تنجبد حتى داك البراد القديم ديال الدبانه اللي كان ديال الوالدين القديم. E com'è la caprese? Buona. Buona؟ جاي فيه الجوع، قال لك ما واكل والو من الصباح شارب قهوة. وتخيلوا معايا هذا الراجل الخدمة تتنسي على كرشو، ما تياكلش عباد الله حتى تيجي في العشية. Però tutto il giorno non hai mangiato niente, das ist schlimm. Das ist sehr schlimm. Ich rede mit dir, Herr Bellanova. Dass du den ganzen Tag nichts gegessen hast, das ist schlimm. ندير الماكلة. شوف تهبطي، شوف الشعيبيه، خليني مني لصابوني. لا. خليني مني لماكني. غادي ندير غير داك الحوايج ديال ريان وداك الشيء الكحال وداك الشيء. انا عارفة خليني داك الشيء. مني لحوايجي. لا والله تنا ويلي، غتولي عندك البال تما. ايوا راه جبنا معانا الوسخ. ما بزاف، انا غنهبط مع ندير ماكينة بالليل، الصباح. شداك الفاقة تتوسعي. اختي، انا ما ديريش هادشي على حسابي، انا من هنا على الماكلة. علاش مالك؟ لا. صايمه؟ لا، ما بغيتش انا اختي نتعشى، الله يرحم لك الوالدين، صافي كلت. علاش؟ لا، كلت دابا، صافي. ليبيو راه درت لي عامة طيشه وموتزاريلا. السلام عليكم الاخوه. دير لي اللي درت. جا جيعان، قال لك دير لي شي حاجة خفيفة خفيفة بالزربه. قلت لي تسنى نطيبو دوك نطيب لي زعما ال polpette. الناس كيسولوني حاليا الكفتة خصوصاً فسميتو. المتابعين الجداد اللي قال لك لا، دير لي شي حاجه، يا اما دير لي كاسكروط يا اما دير لي مطيشه. حسن لي، صافي، لا. درت حنا لي كنا مطيشه انا وموتزاريلا. داك الكاسكروت اللي كان قديم شاري باك، داك القدام ديال الدبانه. ديال الدون. ديال الدون تا هو جبت. لا، داك راه السم القاطع تتعطي لقليبك. علاش؟ ايوا داك الدون راه مسموم. ويلي، فين بقيتي تصايبي دوك البرارد؟ والله ما تلقاي. حتى هذاك ما عجبهاش. وهذاك عمرت فيه، قلت زعما نشوف، وما عجبهاش. واحد النهار وانا نوض وانا نعمر في البريق ديال لامينه، ايوا قالت لك اليوم عاد عاودت شفتي. قلت لها صافي، وجه البريق حطينا لك البرارد كي دايرين، زعما كبرنا بك، واني قلت لها موتي وجه البريق. ودابا عرفتي دابا شحال من بريق؟ لا، ولكن البرارد اللي تدير فيهم هي اتاي، تيجيبوا اتاي زوين. واعر، ما كاينش اللي ما تيعجبش اتاي ديالها، يعجب شي حد. اتاي ديال مي زوين. واحد البريق والحريرة صغير والكسكسو. مبين مضبوط. قلت لها قلت لك احسن واحد في اتاي، ولكن تيصوبوا اتاي سبحان الله العلي العظيم. دوك البرقان واخا هما راه ماشي صحيين، ولكن قال لك ديال الالومنيوم. واه، ولكن عندنا دوك البرد راه قدامين وتيصوبوا ديال التفاح كويس، الله يعاون العونات. ايوا. ايوا عبد الله. هانيه الامور. هاد الساعة خالد قال لي كاين الصح، والله الا جالسه. ايوا تماك راه في جنوب ايطاليا. ها؟ تما راه هما ساكنين قراب الروما، راه تعتبر جنوب. قلت يا خويا، انا راه لبست قاشر ولبست تريكو راه السمر والله. راه بغيتي نشعلو سخان نشعلو. لا اختي، شوف شي سخان ضايقه فينا النفس، راه فينا من السخونيه. اللهم السمر ولا تلبسي تكبطي ولا داك الحرارة هنا راه ما كايناش شني ولا شي. هنا ماشي بحال الطاليان، الطاليان راه فيها هليكوبتيرات. تغطاي، هاتي شوف ها، والله الا بقى فيا هنا ضراني، ها. هنا قرصتني، هنا غطينا يدينا ورجلينا، قرصتنا في الوجه. شنو ولا في الطاليان معروفه. ما هي شنو ولا هذيك راه ورززي. ورززي. والله الا برززي هذيك.